بتعملي ايه يا مرمر؟ تعالوا يا حبايبي اوريكم انا بعمل ايه. بعمل غدا طبعا، بس قبل بقى ما نشوف مع بعض انا بعمل ايه، يلا بقى لايك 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 ومشاركه وكومنت منكم يفرح قلبي. بصوا بقى تعالوا اوريكم كده انا بعمل ايه. دي ميه انا حاطه فيها توابل، وحاطه فيها شويه حاجات حلوه كده، يعني عايزه اقول لكم لفراخ انا هسلقها. بس في حاجه بقى انا بعملها، يعني تركية كده لما بسلق الفراخ، بالذات بقى لما يكون الفراخ اللي هي البيضة اللي احنا بنجيبها دي. بحب اعمل ايه بقى يا حبايبي، تعالوا اوريكم انا بعمل ايه. بصوا بصوا شايفين الحلة دي؟ تعالوا نشوف فيها ايه. فيها اهي فراخ بتتسلق، وبرده انا حاطه الحله دي للفراخ برضو اللي هي دي بتتسلق. ايه يا مرمر انت بتقولوا لنا لغز ولا ايه؟ لا يا حبايبي. بصوا بقى، انا لما بحب اجيب الفراخ البيضه دي، قبل ما احط لها ميه بالتوابل بالبصل بالطماطم بالفلفل بالحاجات الجميله دي، بسلقها الاول في ميه، بسيبها تغلي ميه من غير اي حاجه. شايفين الريم اللي فيها؟ شايفين الميه بقى؟ اي ريم بقى اي حاجه فيها بتنزل في الميه دي، يعني بتنزل شايفين في الميه دي. بدل ما انا احطها واحط التوابل واقعد بقى اعين في الريم. وفي ناس تقول ايه، لا احنا بنحطها يا مرمر وبنسيبها يعني ما بنحطش اي في الميه اي توابل زي كده، وفي نفس الوقت لما نشيل الريم بنحط التوابل. لا انا بقى بعمل ايه، انا بحط ميه من غير اي توابل ولا فلفل ولا بصل ولا اي حاجه ولا طماطم، اسيبها تغلي غلوه اتنين في نفس الوقت يا حبايبي. في نفس الوقت ببقى حاطه الحله دي اهي هتغلي، الحله دي هتغلي. اول ما تغلي هعمل ايه، دي غلت كده بتاع 10 دقايق، اروح اخد الفراخ احطها على طول في الحله دي. بتبقى بقى تاخدي فراخ ريحه وطعم حكايه حكايه، والشوربه حكايه. طبعا كده كده احنا كلنا بنغسل الفراخ حلو قوي قوي، بس انا بحب كده ادي كل حاجه يعني ايه، يعني حقها. لان انا الشوربه لما بتحبي مثلا تستعمليها في اكل، حابه تشربي شويه شوربه كده، بتحسي كده بطعم الشوربه كده بيبقى لذيذ وطعم كده، والتوابل بقى والحاجات الحلوه اللي انت حطاها في الشوربه باينه فيها. فانا بدل ما اقعد اعين في ريم او في ناس تقول ايه، ما انت قبل ما تحطي التوابل ما انت ممكن تحطي عادي تغلي الميه وتعيني الريم. اول فراخ ما تغلي كده عيني الريم وبعد كده حطي التوابل. لا لا يا حبايبي، انا الميه دي هستغنى عنها خالص، دي مش شوربه، انا مش هستعملها كشوربه في اي حاجه. وبدل ما اقعد بقى اعين الريم، لا انا مش هعين الريم. انا يعني عايزه اقول لكم انا عينت شويه من الريم، بس انا برضو مش هستعمل الميه دي، يعني مش هستعمل الشوربه دي خالص. انا زي ما بقول لكم يا حبايبي، انا هنشل اول ما هنا الميه دي تغلي، هنشل عندي برد يا حبايبي، عندي برد، ادعولي ادعولي. يعني اليومين دول كده الجو مره نقفل التكييف، مره نفتح التكييف، مره تحس بحر، مره تحس بسقعه، الجو مش مظبوط. فانا يا حبايبي هنشل الفراخ وهحطها هنا. بس عايزه اوريكم بقى الشوربه دي فيها ايه. تعالوا نشوف الشوربه دي فيها ايه. شوفوا قربت تغلي اهي. هو في ايه، في ايه؟ هو برد بقى ولا حد جاي في سيرتي؟ تفتكروا ايه، تفتكروا ايه؟ بصوا يا حبايبي، انا عايزه اوريكم بس انا حاطه في الشوربه دي ايه. تعالوا اوريكم انا حاطه في الشوربه دي ايه. بصوا في الميه اللي احنا هنعملها شوربه دي، شايفين حبهان وورق لوري وفلفل وطماطم، يا خراشي يا خراشي، وحاطه بقى بهارات فراخ وعيدان قرفه، وحاطه ملح، وحاطه فلفل شايفين، وعيدان قرفه اهي، وبصل. يعني عايزه اقول لكم بجد بقى، يعني يعني انا يعني دلوقتي هوريكم، هاخد الفراخ اهي دي غلت بقى لها 10 دقايق. يعني بقى لها 10 دقايق يا حبايبي بتغلي.
بس انا لازم لما انقلها لازم الميه دي برضو تبقى بتغلي. اللي فيها ايه قلنا؟ فيها ورق لوري شايفينه، وطماطم وبصل، وبحب احط فلفل وحبهان وملح، وحاطه برضو ملح وفلفل، و هنوطي شويه كده، وبهارات فراخ. بصوا بقى هي هنا كده بقى لها 10 دقايق بتغلي. هعمل ايه؟ هنقل بقى. بصوا وهي الميه هنا بتغلي، هنقل معاكم الفراخ. عايزه اقول لك بقى، هوريك الشوربه. هي مش شوربه طبعا، انا يعني انا مش هستعملها في اي حاجه، بس هوريكم ايه الميه اللي اتغلت في الاول فيها الفراخ من غير اي حاجه. طب كده يا حبايبي بقى ايه، انا هنقل كده زي ما انتم شايفين الفراخ كلها في الحله اللي هي فيها ايه التوابل القمر دي كده. بصوا شايفين اهو، نقلت بقى كده الفراخ في الحله الجميله دي اللي هي بقى ايه في ساعتها يكون بتغلي، اللي انت حاطه فيها شويه التوابل القمر دي. كده بقى هتاخدي شويه شوربه قمر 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 قمر. عايزه اقول لكم بجد يعني شايفين دي بقى، شايفين بقى الميه دي. استنوا ناخد الحته دي كمان مش هنسيب حاجه في الحله دي، لان الحله دي هنطلقها بقى خالص، هنستغنى عنها يعني. دي خلاص شكرا كده، انا هقفل عليها اهو. كده دي بقى خلاص، دي هدلقها خالص. والحله بقى دي اللي هي بقى ايه فيها الفراخ حطيناها، وهي برده في وقتها كده كانت بتغلي بالتوابل بتاعتها القمر دي، العسل دي، السكر دي. عايزه اقول لكم بقى بجد الفراخ الريحه والطعم هيفرق معاكي يعني. جربوا بجد الطريقه دي، وبصوا يعني هتاكلوا فراخ يعني هقول لكم ايه، ريحه وطعم حكايه. انا عارفه يا حبايبي ان انتوا كلكم شاطرين في تنظيف الفراخ وبتنضفوا الفراخ حلو قوي قوي قوي، بس بجد لو عملت الخطوه دي في الفراخ بالذات الفراخ البيضه هتفرق كريحه كطعم معاكي. يعني عايزه اقول لك بجد الفراخ هتبقى طعمها اخر حاجه. بصوا بقى انا ناويه ان شاء الله اعمل مع الفراخ دي ان شاء الله كده. هعمل معاها صينيه مكرونه بشاميل وشويه ملوخيه كده. اصل انا عندي هنا بيحب الملوخيه بطريقه ما اقولكوش يعني. ناقص ايه يحطوها كده ويشربوها كعصير، يعني بيحب الملوخيه الخضراء قوي. انا متهيألي 3/4 الشعب المصري بيحب الملوخيه الخضراء. عايزه اقول لكم بحبكم قوي قوي يا حبايب قلبي. قناتي بتكبر بيكم وصفحتي بتكبر بيكم. طبعا اللي مش عارف القناه اسمها مفيش اسهل من كده، وصفحتي طبعا اسمها مفيش اسهل من كده مع ماري داوود. يلا بقى اللي ما اشتركش يشترك، واللايك بتاعكم بقى اللي بيفرحني وبيسعدني، وكمان كومنت منكم كده بدعوة منكم حلوة. عايزة اقول لكم ايه، باي باي يا حبايبي، باي باي.